ازيكم؟ إحساس وصفه شكسبير بالوحشة بعيون خضراء. لما بيظهر بيغمي عينيكي ويخليكي ما تشوفيش قدامك، ويولد ميكس من مشاعر الإحراج والحزن والغضب، ولو ما قدرتيش تسيطري عليه ساعتها وتحجميه هيتملك منك ويخليكي تتغابي في تصرفاتك لدرجة ممكن تخسرك حبايبك وتخلي منظرك قدامهم، واللي يسوى واللي ما يسواش ساعتها هيقولك يا ام صرم انت. ناس كتير فاكرة الصرم والغيرة حاجة واحدة، وبتتعامل مع كلمة صرم على إنها المرادف البيئة لكلمة غيرة، بس الحقيقة إن الاتنين مش واحد يا راجل. ببساطة. عشان نعرف نفرق بينهم، بتغير أو بتغيري على حاجة تخصك زي جوزك مثلا، دي غيرة. مفيش حاجة تفرقنا عن بعض أبدا. ودي مش موضوع حلقتنا النهاردة، وهنتكلم عنها بالتفصيل الحلقة اللي جاية. وبتغير أو بتغيري من جارتك، صاحبتك، زميلتك في الشغل. انت غيرانه مني وشايطه نار. هي مين دي؟ غيرانه من جسمي السمباتيك. دي لا مؤاخذة صرم، وده موضوع فزلكتنا النهارده. عامل لي فزلوكة من بالراب فلوس شكشوكة، اجيب اوتوجن واسيب سكسوكة، عامل الدنيا كما تاكل سوكة. كيفي كده كيفي هنا واللي اقوله. الصرم خليط من القلق والخوف، بيظهر لما بنحس بالتهديد من حد، او لما بيبقى في فرق بين اللي عندنا واللي عايزين نوصل له. هي الولية دي مضايقاكي في حاجة يا سكينة؟ وعلى عكس اللي احنا عارفينه والدارج في مجتمعنا، الصرم مش حاجة وحشة. انا عايز حضرتك تقنعني ازاي. الصرم احساس كويس وبوزيتيف، ممكن يخلينا نطور من نفسنا، وممكن كمان يحسسنا بالنقص ويخلينا نلعن الظروف ونتغاظ، وده اللي بيخلينا مش قاعدين على بعضنا ومش مرتاحين زي اللي عنده بواسير. الحاجه يا دكتور بتقطع. عشان كده كلمة مدلدل وخليها تاكلك مرتبطة بالإحساس ده، الإحساس اللي لو وصل للمرحلة دي ما ينفعش ناخده بهزار، لأنه ممكن يوصلنا إننا نقتل أقرب الناس لينا. وافتكر إن أول جريمة قتل في التاريخ كانت بسبب الصرم، قابيل وهابيل. وده معناه إنه إحساس قديم قوي، وعلماء الاجتماع والطب النفسي بيقولوا إنه جلوبال، مرتبط بالبيئة والقيم الاجتماعية اللي بتحدد إيه اللي بيخلينا نتغاظ ونتصرف إزاي ساعتها. والكلام ده صح جدا، بس ما بيفسرش ليه بنشوفها في الأطفال من سن 5 شهور اللي لسه ما تعلموش حاجة. وده يخلينا نرجع ندور على أصل التصرف ده في أجندة التطور. احنا نمشي ورا الدليل، الدليل ياخدنا الدليل ياخدنا الدليل ياخدنا الدليل لحد ما نعرف طريق وده هيخلينا نربط الصرم كمشاعر طبيعية بالبقاء للحفاظ على الموارد، أو المنافسة لبقاء الجينات الأفضل ونقلها للأجيال اللي بعد كده. وبما إنه من التصرفات اللي بتزود فرصتنا في البقاء، فتم تعميمها وتثبيتها كصفة بشرية خالصة اكسكلوسيف بنتولد بيها كلنا. يعني من الآخر كده ما نعايرش بعض، كلنا بصرم. احلف. بس طالما الصرم مبني على المنافسة لبقاء الجينات الأقوى والأفضل، ليه الصرم بين الإخوات وخصوصا البنات مسمم حياة أكتر من 50% من حياة الأسر متوسطة الدخل اللي بيتشاركوا نفس الجينات؟ وده المفروض يخلي المنافسة بينهم أقل. هقولك المنافسة هنا مش على الجينات، المنافسة صريحة على الموارد اللي عند الأب والأم. وأنا هنا مش بتكلم عن الفلوس بس، أنا بتكلم حتى عن الحب والاهتمام. هتلاقي البنت بتاكل في نفسها لو أمها خلفت وعيل جديد دخل العيلة، أو لو أختها اتخطبت وهي لسه، وصرمها ده بقى بتورثه لعيالها. ابن خالتك عمل، ابن خالتك سوى، مع إن ابن خالته ده عرة زيه. مسخن من سيدة إلا ستي. إحساس ممكن نشوفه فقري جدا، وبيخلينا طول الوقت نبص للناس الغلابة اللي زينا وعايزين نوصل لهم، ومش عايزين نبص للناس اللي ناجحة بجد. يبقى صرمك مدلدل من جارك الغلبان أكتر من غيرتك من أبو هشيمة. بس لو بصيت للموضوع بعقلانية هتلاقيه مش فقري ولا حاجة، هو بس عارف إمكانياتك وبيحركك لمنافسة تقدر عليها، سواء بمجهودك أو إنك تحسده بعينيك اللي تتدب فيها رصاصة دي وتتمنى اللي عنده يروح منه. عيني هتطلع عليه. نفهم من كل ده
إن الوحش ده دوره أصلا إنه يحمينا ويحفزنا نطور من نفسنا. بس عشان ما يبقاش زي الدبة اللي قتلت صاحبها، لازم نتعلم إزاي نروضه ونسيطر عليه، لأنه في الجرعات المظبوطة هيخليك تبذل مجهود طول الوقت عشان تطور من نفسك. بس لو زادت ممكن تحرقك انت شخصيا وتخلي شكلك وحش قوي وتتعبك على المستوى النفسي والبدني. يعني اعمل ايه؟ هقولك، لما نواجه موقف نحس فيه انها لا مؤاخذة بتاكلنا، اول حاجة نعملها اننا نقعد لوحدنا ونواجه خوفنا ونعترف اننا متغاظين، ونبتدي نسأل الأسئلة الصادمة عن مين وإيه اللي احنا متغاظين منه. ده هيفهمنا نفسنا ويعرفنا إيه الحاجات اللي بتهمنا وتفرق معانا بجد. بعد كده لازم نفكر في إمكانياتنا الحقيقية ونبتدي نحط توقعات مبنية على حاجة واقعية للي نقدر نوصل له بمجهودنا. ده هيريحنا ويساعدنا نشتغل على نفسنا. مش محتاجة حاجة يعني. وحتى لو مش هنقدر نوصل للي احنا عايزينه، لازم نفتكر النعم الكتير اللي ربنا اداها لنا. ده هيقلل قهرتنا على اللي لسه مش عندنا. الخلاصة، أصل الإحساس ده هو المقارنة. احنا بنتغاظ لما بنحس إننا أقل أو أضعف من اللي حوالينا. ترى والله حزنت عليك. ما تبصش على الحاجة اللي الشخص التاني أحسن منك فيها، بص على كل حاجة، ومش هتلاقي حد ينافسك في كل حاجة. وافتكروا في الآخر إن ربنا ما بيديناش كل حاجة، هي 24 قرار.